مقولة بتقول الست بتاخد من الراجل كل حاجة، قلبه لو حبها، كرامته لو عاكسها، راحة باله لو فكر فيها، تحويشة عمره لو خطبها، مرتبه لو اتجوزها، ومعاشه لو مات. وفي الآخر تقول لك ما خدناش من الرجالة غير وجع القلب والهم. تخيلوا كل ده وما خدتش من الراجل حاجة، طب فاضل إيه تاني هي ليه محتاجة؟ فعلا مش فاضل غير وجع القلب والهم، عالم ما عندهاش دم. كمان قالوا زمان في ست وردة وست باردة، ست سم وست هم، وست معاك وقت الضيق، وست أجدع من أجدع صديق، وست حشرية وست عشرية، وست ملهاش حل، وست تسقيك خل، وست بسيطة وست عبيطة وهيصة حضرتك وزينة. لذلك الأسطورة بتقول علشان تقدر تصنف أنواع الستات في طريقتين، وبرضه ما بينفعوش الاتنين. فما تحاولش تفهم حاجة وتشغل بالك، ومع الستات بالذات خليك في حالك. وأنا هنا هحاول أرصد الأنواع اللي حكولي عنها، ومش هعمل نفسي من بالي، وهبين لكم جانب من جنانها وحنانها، ويا رب أفلت من سنانها ولسانها. هحاول اصنفهم كده يعني على قد، طبعا بهزار مش بشكل جد. واول نوع هبدا بيه عشان افتح نفسكم هي الست الفاشون، ودي تماما عكسهم. دي بقى بتفني ظهر شبابها ورا الموضه طول الوقت على سنجة 10 وليله سود، فول ميك اب وكعب عالي. ازاي دايما لابساه مش هشغل بالي. مفيش في تاريخها اي صوره حقيقيه بشكلها الاصلي او طولها الحقيقي والحصري. ودي بتفكرنا بنجمات الدراما بتوع التلفزيون المصري اللي بيصحوا يتمطعوا على السرير والروش بيلمع على الشفايف، والاوضه مظبوطه وجوزها منها مش خايف. في ناس بتشوف الست دي شايفه نفسها وما بتفكرش غير في روحها ولبسها. صراحه انا ضد الناس دي وكمان عكسها. يمكن هي بتعمل كده خايفه علينا عشان خاطر ما تاذيش عينينا. مين عارف لو واجهتنا بشكلها الحقيقه هيحصل لنا ايه. وده سر من الاسرار هقول لكم عليه. دي ست بتتعب واللي في جيبها مش ليها. مشكلتها بس انك على ما تتعرف على شكلها وعليها بتكون غيرت اللوك من اول وجديد، فدايما بتحس بالغربه معاها طول حياتك وكانك وحيد. طبعا في الست الكولونيا الجد، دي عكس المدندشه المتغيره اللي اتكلمنا عليها وغير اي حد. بنطلون اسود، تيشيرت ابيض، جزمه بلاك، كحله خفيفه، بتقرقط ضوافرها غالبا بس مش عنيف، ويوم لما تتدلع بتحط كلونيا مش برفان. كولونيا كلونيا بقول لك مش زي اي انسان. دي ميزتها في 5 دقايق بتكون جاهزه وموجوده، بس عيبها انها ساعات بتفكرك بابن عمك حوده، يعني تقفلك كده شويه وتقول مع نفسك هذا ما جنته يدي. ولما تفكر تفاجئها بيوم رومانسي وتجيب لها شمع وورد وتصرف في طرف، بترمي الورد في الزباله عشان بيلم نمل وقرف، وتشيل الشمع في كيس ورق وتحطه في الكرتونه. قال يعني بتحافظ على اللي اتصرف، او علشان لو ولعناها النار هتمسك السجاير الجديده، او العيال هتاكله ونروح للدكتور ونصرف ونبقى على الحديده. مجرمه، عمليه اول درجه الخنقه، بس بتسندك ساعه الزمن. كمان في الست التعلوبه الذكيه المستقله، ست مثقفه ناجحه فاهمه قاريه مستوعبه الاشياء ومش ممله. ميزتها انها ست يعتمد عليها وشخصيه مستقله تتفشخر بيها. كل ستات صحابك بينجذبوا ليها، جنبك في كل القعدات والنقاشات الجماعيه، تفيدك في المحاضرات المكتوبه والسماعيه. مشكلتها بقى انها بتبقى هشاك فوق ما تتصور. لو عملت حاجه في الخباثه تلاقيها بتقول لك الله ينور. ست تعلوبه، لا بتعرف تصيع عليها ولا تحور ولا بتدي لك مجال على غيرها تدور. ذكيه في نفسها ما بتقدرش عليها تتهور، لان ممكن في مستقبلك وخططك تتعور. ومشكلتها كمان انها ساعات بتهنج منك، وده عيب الاجهزه الذكيه بعيد عنك. في بقى الست العشريه الام، تطبطب على المتضايق واللي حالته ضغط حتى لو ما عندهاش ولاد، وفي نماذج منها في كل البلاد. كان معانا بنات كده في الجامعه، ام في نفسها حاسه بيك وسامعه، تسمع المشكله وهي بتفر من عينها الدمع، تلاقي كل الطلبه بتحتويه، تراقبهم عن بعد وتخاف عليهم، مستمعه ممتازه بتاخد قرارات اخر لذاذه. طبعا دي مأوى لكل جريح وكلامها هادي ومريح، وامين سر صحباتها لمشاكلهم العاطفيه، ومفتاح لحلول مشاكلك الوظيفيه. مفيش مشكله تلاقيها فيها متحيره، وتلاقيها كمان بتقول حاجات من بتاعه الحجاج وهي صغيره، اللي هو زي ربنا يا ابني يهدي سركم، الهي في صحتكم يا حبيبي ما يضركم، يا اختي ربنا يكفينا شركم. كل ده وهي لسه بنوته شاب، مش عارف هيحصل ايه لما تكبر حبه. مشكله الست دي بقى انها ساعات بتهرب منها وبتأفور شويه، وبيبقى نفسك تطلع عينها لما تلاقيها تبدا تكلم امهات اصحابك بجد، او تدخل لك الفانيلا في البنطلون وانت ماشي قدام اي حد. يعني ام عشريه خالص كده في نفسها. وفي بقى الست اللي تماما عكسها، اللي هي الست البنكي الكيوت اللي ما بتعمرش في بيت من البيوت، طفله في نفسها طول الوقت وبتسرسع بالصوت، بتلبس بينك بس وبتحبه موت، وكمان حاجات بتلمع وجليتر بكثافه، وحاجات عليها لون كتير شفافه، او شخصيات ديزني المشهوره، او الاقزام السبعه والاميره المسحوره. وساعات تعمل ضفيرتين كمان، وعشان الجو يجمل تلاقي عوجة اللسان، وتلاقيها بتتكلم زي مرحلة الحضانة مع شوية خبط، كنوع من أنواع الدلع المرق بالظبط. يعني تقول لك مثلا أنا مش أعرف آكل سمك عشان شوك يجرحني، أو أنت مسافر وسيبني لوحدي أنا في بعدك يفصل شحني. ما بقدرش أستحمل النوع ده، وأنا لو مكانه هقول لها ده هي تاخدك وتريحك. عكسها بقى الست الفرفوشة الراجل،
من العنوان تحس كده إنها زي الحمام الزاجل. والست الراجل دي مش الست المسترجلة، لا دي حاجة حلوة، يعني اللي هي معاك مستقتلة. كفرفوشة بتحب أفلام الرعب والمعاني، وكراجل في الرياضة معاك بتشارك، وتحب تسافر كحرتها وتتهرب من الجمال، تموت في قعدات القهوة وتغلبك في بولات الكوتشينة على سهو، تاكل أكل ملوث من عربيات سيئة السمعة، وما تعرفش تهري مع صحباتها في العلاقات العاطفية في لمة الجمعة. أول حلقة 625 من المسلسل التركي كانت إيه أحداثها؟ أو تطبع قلب أحمر على دفترها وكراسها، ولو جيت تدعي ولي أمر ابنك في المدرسة تروح مكانه، حتى لو البنت عيانة تروح بيها للدكتور وما تاكلش ودان، ملهاش في قصص العناية بالبشرة ومجلات الموت. ولما تسوق عربيتها اللي يكسر عليها تبقى ليلته سود، وفي نفس الوقت هي ست جدا وتملى العين، بس عيبها إن نظام التشغيل بتاعها رجالي شويتين. أما الست الملفي بقى دي حكاية، شعارها في الحياة هو إن الست زي الملفهاية، جمالها في وصفها وضعفها، فتلاقيها حرام موافقة دايما حتى لو قلت لها إن اسمك أيمن. ما عندهاش رأي في أي حاجة، ولعبها سلبي وممل وآخر لذاذة، ملوش طعم بس مضمون وبيجيب أجوال. تكتيك غريب في العيشة في كل الأحوال، بصراحة يلخبطك بين مامتك وخالتك، ويخليك مش عارف تحدد حالتك، يخليك مش عارف أنت مرتاح ولا متغاظ ولا متعاطف معاها، مضحوك عليك ولا متورط لأنك نجمة في سماها، ما أنت مش عارف إيه اللي عليك رماها. فعلا وغشاية وجلشاية وحتة ملفهاية. في الست الأربعة شعلة البوتاجاز كمان، إياك ثم إياك تقرب من زرار الأمان. عارف صندوق المقترحات والشكاوي؟ دي بقى من غير مقترحات وما تفكرش لو نام، دي شكاوي بس وعلى طول. وهي صاحبة الشعار الكلاسيكي الشهير اللي بيقول يا ميل البخت يانا. هي بقى بتبقى كده على طول معانا، تلاقيها كده في كل حاجة حتى لو مش سامعانا. ده شعار الليلة وكل ليلة. ويا ويلك لو انت وهي متجوزين في بيت العيلة، على طول في مقارنة دايما مع الجيران والقرايب ومراتات الصحاب اللي شاب منهم واللي شايب. ويا ترى ده ايه وده وده ايه جاي، وليه احنا ملناش في اللفة دي نايم؟ هو احنا مش على المعدة ولا ما بقيناش حبايب؟ ناهيك طبعا عن اخواتك ومراتاتهم وبيوتهم وعربياتهم وجنود عربياتهم وحياتهم وعيالهم ومدارسهم حتى السجاجيد، اوردراتهم وبوستاتهم على الفيس حتى في يوم العيد. وده بيقول ودي بتعيد، مقارنة أربعة شعلة بوتاجاز وغلاوية، مفيش حاجة بترضيها في الدنيا دي. الست دي بقى اللي يتجوزها من ورانا بجد يبقى يا ميلة بخته يعني. وكمان فيه الست المستسلمة، دي عسل جدا وبتناسب الزبون، ودي بقى اللي انت تقدر تقنعها بأي حاجة في الكون، بتصدق بأي حاجة يا قلب أمها، بريئة خالص والبراءة في دمها. دي اللي بقالها 10 سنين بتكلمك تقولك انت فين، تقول لها انا على الكوبري وربع ساعة هكون عندك يا نور العين، أو أنا في الإشارة وجاي. تقوم هي تسخن الغدا وتعلق على الشاي، وانت تكون في الساحل وراجع مع أصحابك، أو بتدور في حتة تانية على قميصك وبنطلونك وشراب. وهي كل يوم على كده، غلبانة بشكل لدرجة إنها تقول لك روحي لقلبك فدا. دي حتى بتضحك على معظم نكتاتك البايخة، خايفة يا عيني يكون في إفيه حلو وهي مش فاهماه، أو من شغل البيت مش مركزة ودايخة. عيبها الوحيد إن قلبتها وحش قوي. يا رب بعد كده تحلف لها 100 يمين إنك بقيت راجل سوي. خلاص لو قلبت عليك مرة مش هيجيلك نفس تقول إفيه تاني وتتنفي خارج المجرة. وخد كمان بقى الست السلطوية، دي بقى يتعمل لها لوحة جدارية جبارة ما بتتهدش ومش بتبان، شخصيتها قوية وصوتها عالي ولسانها أطول من الليلة السوداء، مشروبها المفضل أي سائع خالي من الصودا، بتتدرب على كده من وهي لسه في الروضة، وليها كده على خفيف في الموضة. دي بقى دخلت حياتك عشان جنابك كسلت تحمل الأنتي فيروس وتعمل سد، تخش تسيطر على كل حاجة بجد. وتلاقيها مثلا ماسكة الميزانية بتديك مصروفك وتقول لك دي المدنية، تحدد مواعيد النوم والصحيان، مواعيد الفتح والقفل وتطمن على البيبان، تقول لك الناس اللي هيجوا والناس اللي لا، تختار لك لبسك وحتى رنة موبايلك مالكش في اختيارها حق، فيلم السهرة تقول لك اختياري أداء، طبعا جميع الريموت كنترول هي اللي بتمسكها، وكل الأجهزة تهنجها لك وتربكها. بص من الآخر اعلن الاستسلام، ما أنت من الأول كسلت تعمل استعلام. ده أنت حتى لو حلمت مجرد حلم إنك تأذيها ولو بطرف خير، بتوع حقوق المرأة هيجوا يمسمروك من آفات في الحلم، لأن غالبا الستات اللي من النوع ده بيبقوا واصلين. وفي المواقف اللي زي دي ما تقولش أنا ابن مين، لا لازم تفكر بره الصندوق يا مان، عشان احترامك لنفسك يعني كإنسان. قول لنفسك أنا ممسكها كل حاجة عشان تسلك إيدك وتشتري دماغك وتقعد بيه في نفسك وآخر روقان. معلش هتقولها لنفسك كذا مرة قدام المراية، حاول وهتلاقي نفسك بقيت متصالح وظريف وعجباك الحكاية. وابقى خد كيس الزبالة معاك وانت نازل ما تتكسفش، عشان تكمل بقية حياتك معاها وما تتنسفش. أخيرا بقى في الست المثالية، حلم شباب الأيام دي، اللي هي خليط من مميزات كل الأنواع اللي فاتت، يعني 100 100. جميلة، جذابة، لطيفة،
شيك وكمان ذكية، أو دمها خفيف ومحبوبة ومش حقيقية. مفيش حاجة كده صدقني. لو لقيت واحدة بالمواصفات دي ادي ده، ولو صادفك ولقيتها اهرب منها والحقني، لأنها هتبقى غالبا بسم الله الحفيظ مش حقيقية ومش محتاجة توضيح، دي حاجة بديهية. هتبقى عفريتة هانم وتمسح بيك السلام. وكالعادة إن عجبكم الفيديو اعملوا اشتراك في القناة وشير، وخليكم متعاونين ودوسوا لايك وعرفوا الغير. وفي فيديو جديد إن شاء الله أشوفكم على خير.